فيديو اليوم هو ردة فعلنا عن memes العراق. احنا دزينا على كباب جايبين متغطي، هسه احنا ناكله نقعده. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد تقعد. شو حاط؟ بس انا عوف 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 من هاي كلها. شلون الهم خلق هاي صدق، هاي العالم اللي تحشش. شلون له خلق ترتب؟ له خلق يعني يرتب الكلمة وبعدين يقول له اقعد، يعني شلون؟ بعد عندك حبيبي؟ ما صرت حلو. ها؟ ما صرت حلو. كنا زين من هاي. سوي له حلو. سوي له حلو. ما سواك حلو، تريد انا اسويك حلو؟ فلوسي دقم. اسمع ايش استغفر الله استغفر الله. بس يعني شو يسوي؟ شو يسوي؟ انا ادري يعني خلقة ربك، يعني خلقة ربك يا حبيبي، يعني شو يسوي لك؟ السلام عليكم. امك حلوة ولا لا؟ شلون الدراسة؟ شلون امك؟ السلام عليكم. شلون الدراسة وياك؟ عليكم السلام. شلون الدراسة اليوم وياك؟ توخر مني ترى الله ما شاء. عليكم السلام. الدراسة لو البوبجي. خرب عينك. السلام عليكم. عليكم السلام. شو رايك بالدراسة؟ صعبة. عمي هذول طالعين من المدرسة لو من وين؟ لا هذول تلقون كارهين ابو المدرسة هذول. هذول مو مدرسة، مستحيل مدرسة. خوش اسماء. السلام عليكم شباب، طبعا اندوم الجديد. كينج ما هاي النوعية وحدة، وهاي وهاي زمن اندوم، هاي وهاي عندك هاي خوش اندوم اسمها هاي بويا، هاي الضيم غير مو اندومي. هاي ام العين. يعني سؤال واحد يقول له شنو اسم هاي شو اسمه؟ هم لا كاتبين لا بالانجليزي لا شيء، كاتب له هاي الحرف الصيني بالصيني. يعني شو يعرف؟ يعني شو يعرف؟ والله ما اعرف. طريقته حلوة، طريقته حلوة. انت مربع؟ والله فلا مربع انت، ابوك وامك قاعدين يمك. صدق ما تستحي. مربع ولا عسل؟ قالت له مربع ولا عسل؟ مربى انت؟ مربى انت؟ يا ستة مو مربى، انا جبن. شايفين حنفي عطشانة؟ هاكم ثواني. هاك حبيبي تفضل. عوافي. شربت الماي. يا رب يومك والله شربت. يا الله انا اعرف الحنفية تعطي ماي، مو تسحب الماي. شنو شوف هذا شرد. شوف ولك شنو عفا والله عفا والله عفا. شوف 4 لا يا الله. شوف وين يروح؟ والله شو داني والله مو اخاف. ليش هذاك؟ ليش هذا ضل؟ ليش يسكرون الباب؟ ليش ضال؟ ليش ضال؟ يقول روح. شوفه والله يا سيد، شوفه هيك بهاي اللهجة. روح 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 منا روح. الكلب ليش يروح ويرجع؟ يرجع. اللي رجعه فهمت شلون؟ صنع باليابان وتحوير عراقي. هلا اخوي حياك الله. والله اختراع والله قوي. بايسكل ضيم دخيل الكعبة ضيم، ويقول لك العراقيين ما يفتهمون. يلا اي والله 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 عمي شنو يا عمي والله هذا لو باليابان اوه كان صنع شركة والله ابداع والله حلو هذا. سيارة شريك بعد. هذا مدينة فاتح البراد وخاله للصبح مفتوح مفيضنا. هذا البراد مال سبيل وشوف الماي. لك هذا ماي مطر. ايوه ماي مطر حتى هاي والله حتى البراد مال السبيل ما تعوفوه، حتى براد السبيل ما يعوفوه. واحد بلجيكا، واحد بلجيكا يا ولد، يلا عيني طالع. واحد بلجيكا، واحد اي اصعد بالطريق اذبك بالنمسا. واحد اي والله يقول له رحم الله والديك، يقول له اذبك بالنمسا بالطريق. وين ما اشوف نوني راح اموت. لا مش موته مال عضوني شلاب. اي والله يأبش حياكم، يأبش حياكم الله. تعال لا. بروح امك، بروح امك، لا بروح امك. يا اخي والله خجله بالقران الكريم، فشله وخجلتونا قدام الكعبة نفسها. اريد اعرف هذا منو مركب الصوت. اي والله منو مركب. يا اخي اذا تشوف الفيديو، لا والله اذا تشوف الفيديو انت اللي تركب هاي الاصوات انا احتاجها. اي والله. قد شفت يدات ما بيبان مثل هاي ما شفت. هاي هيجي الباب مقفولة هسه بعد ما حد يقدر يفتحها. شد المفتاح. والله العظيم هذول العالم والله لازم يروحون شيء لليابان، شيء محل. عمي ذكاء والله ذكاء. هذول عمي والله اذكياء ترى. تم الانجاز بصورة صحيحه. هاي المحوله كملت اللي احترقت امس. والله ضربها عين. انا لا والله ما ضربها عين، هي هيك هي هيك. قال بعد ما قال الكلمة بوم. انا اعرف كلمة هاي، تم الانجاز بنجاح. يا نجاح وين يا نجاح فيه. إذا تليفونك ما جاي يشحن شو تسوي له؟ تجيبون نعال 21 تدقون عليه من نار 3 1 2 3. خرب ابو الموبايل، كسرت كسر والله. نقطة طافية. لا ما اشتغل كهرباء وقف وقف. تليفون خراب والعباس مو مالته ولا ابوي. هسه ابوك راح يسوي فيديو يقول لك اذا ابنك سوى هيك تسوي له واحد راح فيها. شباب هذا مو ضرب، مو ضرب والله. ايش احب الصوت انا هذا لما يغيرونه. ندخل هذا وبالصباح 8 يعني ضيم مو ضرب. ايش بدل مفتاح؟ ايوه. قل لي هذا مو اختراع. بس انت لما تجي الباب وتشوفه بدون يده ما تقدر، ما تقدر تروح من هناك، ما تقدر انت اقعد. قل لي هذا مو اختراع. يا اخي والله ابو الاختراع هذا. يلا ابوك بدي يعزف على الجيتار، المفروض ما ياخذ منه والله كروه. خطيه هذا ابتلع على عمره صعد تاكسي وياه. هذا الراكب وياه بعمره وحياته بعد ما راح يركب تاكسي من دنيا تمطر. قال خلاص انا يوم صاحب التاكسي اوفر. ها؟ اوفر والله اوفر. الا راتب، الا راتب اقول لك حجي فاضي مو فاضي، كل ما ينزل مطر اخابره تجي والله يجي. والله خوش شغل هذا، تقعد شو تسوي خلاص شو يريد بعد. والله مقاطع نار، مقاطع والله صدق. لا تنسى تشوف هذا الفيديو.